صيف وخلاعة والجو حفالي والدليل معنا في Télé-promo ما يوفاش. واليوم العشاق الموسيقى جبنا لكم baffle Bluetooth ب design ياسر مزيان ومفخم en noir. ال baffle متاعنا اليوم ياسر متحفن و pratique، تهزو معاك وين ما تحب، في البحر ولا في ال camping. الموسيقى ما توفاش على خاطر baffle Bluetooth rechargeable وبال chargeur متاعو معنا ما تحيرش وتشارجيه بكل سهولة، وحتى حلينو تسكيرو سهل برشا، تنزل على ال bouton on و off، juste تحل وال connexion Bluetooth تكونكتي directement على التليفون ولا التابلت متاعك. وكان تخاف لا ال connexion internet تقص، مع baffle Bluetooth عندك support carte mémoire SD و support flash disque، معناها تشيخ روحك مع ال playlist على ذوقك وفيها اللي تحب عليه الكل. وحتى كي تحب تسمع الفن وحدك وما تحبش تقلق الناس، تبرانشي les écouteurs متاعك وتسرح في الغناء. وللمغرومين بالجو الحفالي، baffle Bluetooth يخدم على بعد 10 متر، فيه زادة animation lumière بألوان ياسر مزيانة، يعني تصنع جوك وحدك. وهذا الكل بسوم ما يخطرش على البال، ب53 دينار أكاهو. حتى وانتي تترينا تنجم تزيد تعلي في l'énergie متاعك ب qualité son ياسر طيارة، وزيد في bouton تتحكم في ال mode اللي حاجتك بها، وفيه زادة منين تنقص وتزيد في ال volume وتنجم تبدل الأغنية اللي تحب عليها. مالا ما تفلتوش الفرصة وكلمونا توا على 70 608 608، الكميات محدودة، قضيتك توصلك حتى الباب دارك على كامل تراب الجمهورية في أقل من 48 ساعة والتوصيل مجاني.